صولت مالتس سمس فتاريو للنجاجرلو للراخولو إيو سو خينو الحر خمسة بلا يسألي خمسة من الحر لي بلع لي ستة الحر لي دخمن الحر لي حزنة سو خينو يبهالي ما سجاك هرس يلدل نفسجن كتسأل إيال تدلي صولت لي تلمع مدسب عاوزهم شوعات جزيات زيهم لمس اللايك خبري خالي قويتا لخبد حجي سرعنا ناس صولت بوتا بيتا كريستيانيو بتالي نجوهي مشاتي صولت بيتا كريستيان كون اللوائل نجمريا كنصليو التعززنا مزمور داويتيو ويكون صولت هذا بكل إلات ليليت ومقالت مزمور داويت حاتياتيسي حسبني أنصحني قدسني أصدقني أخبرني للمستير اللو أنس أنا حيوان هاجر أمنجس سمايات آتيس ناجزي بهر سناي نجر كرئية بسم آب وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك آمين كوران أبوتات مؤمنان كورات النتات مؤمنات من أسي مزهت أغاي اللي رسحكم أمثال ملائكة الخنقم مزعنات بأملاكنا بفتارينا بمدحانيتنا بإيسوس كريستوس فصوم سلامتا لحنا دوعي لهم لمنقستو حلفات سعرات لباهيري ملكوتو حماموت ليسمع معه أملاكنا اجزاهير بزعلت زيا بزا ساعات زيا قالوا كننا قر كنسمع سلال فقدلنا سمو بالسماويان ملائتي بمدراويان سباتي الخبر التمسكن يكون هم اجزاهير فقاد بزعلت زيا بزا ساعات زيا نمهارو نسمعو نأملاكنا ناجزاهير هياو قال سلا صلوات سرعات التملكت ايو قدم صلوات مصلاينا انغبرو مدلاولو اب مصحف فتح نغست فت منفساوي انقص 14 بانت صلوات ابلبل ولا زي يصلي لتو سرعاتات ووتو سدستو اكفال للصلي كريستيان سرعات اللو سرعات دمو او شدشتي يخفل يبل ناي مجمريا سرعات وسوتن سايكم ولا صليو قومو لصولت زግጅት ገብረተ ለهم ተዳለየተ ለهم سي ካብ ማጥፎም ትልዒልኩም ደወሉ ሰብ የመን እንድሕር ደኺምዎ ወይ بحمام عقمو لدخم እንድሕር ኮይኑ ከፊሉ ክጽልይ ይኽእል እዩ ለደኸመካ መስግልወትኻ ለሐመም خامستعنኻ ግን ከፊልኻ ምጽላይ ስለለይ ፍቀድ ትጽልዩ ተሓስወተ ለهم سي ካብ መቅማጥኩም ትልዒልኩም ደወሉ ይብል ወዳጊምኒ ቀኒተ هاوقيه بزنار يبل أو صلوات جزية دخام كي يقاتم سو دويل جميرو دويل كود سلال اللو أمونغ صلوات كفلالة دولالة كي يخون مئنتي حاجز الخانو حيلو لصنعو دقف الخانو اطاك عتق اللو يبل أو لوك أسونجل معرف عسترت خلته قطر سلاسي حموشتي قنوته ليكون هاقيكم وهتو يكون مهاتيوكم يبل وشمتكم التعاطقه مورهاتكم له لبره يكون ስለዚህ አው ጸሎት ጊዜ ሰብ ከይደክም እንቲ ከዕጠቀለው ቀዳሞት ወለድና ማሕረስ ተሓርሱ ተለው ዓጽዳት ዓጽዱ ተለው የመና ስለለ ደኽሞም ቃትሪ ለይቲ ስለለ ሰርሑ አው ድኻሞም ኃይል ለኮኖም ለከጽንዖም መቃነት ይቅነቱ አዴታትና ለመቃነት ይቅነታ ገዳማውያን ወቦታትና እነታትና መነኮሳት መነኮሳያት ለ አው ስግዳን ደዊለ መብልጽልሉ أو لقدوس الله ولا قلقل جزية صفح قوته يجوروا مالتي سلازي بزو سرعة زي مسارات حدث اللي مبل خال أي كجور للو سرعات شمتو أطوي قمعتاقيو كاو قصيلو وسالسني ميت أجز من قل مسراق جزخا لا مراق مقباريو مراق مالت جنتيو معرام مالت دمو سيوليو زاهر بمراق الله بمعراو الله بسمين الله بدو الله لمبرأ قصنا غيرنا تصلتلنا ويططو تلتلنا እግዚአብሔር በመብራ ጥራህዩ ለለ ማለትና ይሆነ እግዚአብሔር ሁሉ ቦታ አለው አው ሁሉ ጊዜ አለው ግን ክንጽልተለና ገጽና ለመብራ غيرنا አይና ክንጽልተ አዚዝና ማለት እዩ አቤተ ክርስቲያን ተኾይኑ ዝሮ ቤተ ክርስቲያን ታወት መቅደስ ተመስዋዕት ማእኸል ስለንገብር በመብራ በመዕራብ ሰሜን በደቡብ ወዓቲ ማዕዘም ኾይና ገጽና ለቤተ ክርስቲያን ንገበር ንኽእሊና አብ ገዛና አብና ስራሕ ቦታና መንገድ ደብን ኸደሉ ናጾለ ሰዓትና ተጽሕተሎ ግን ገጽና ለመብራቅ
مليسنا تطو كنن حمللنا دحريو صلاتنا كنصل حمللنا يناغر مالتي ازي دمو مستيرو غويتانا سلل انا بيزا كخن امسقلل سقلل غزي بمبراق حمل تسقله كاو 40 معالتو كموت مستلعله 40 معالتي لا سماي تقربتلن بمبراق حمل ارغه لفرد داغم تمصتلله بمبراق حمل مص قدوسات مصحفتي يناغر ايوم ازي بمذكار ازي بمستواس غصخا لمبراق غيرخا ططمال يفقد مالتيو كاو ورابيني اتي باصبايت بامثال مسقل من رابعي سرعات يدخا مسقل غيرخا غصخا مبراكيو املئلت هامتت وامصغام هابيمان يدخا مسقل تغبرمو كابلعلي لا تحتي كابغورا لامزغا تبارك يدومو مستير اللو واملئلتس اسكمتت وامصغام اسكيمان تأمر تردة تمدهانينا ام سماي وستمدر وافلسوتو چيان ام منغلص اغام هابيمان كاب جنبرنا لاب لبنا وي دومو كاب لعلي لاب تحتي تباركتلنا املاكنا يسوع كريستوس سلناينا مدحان كبل كاب سماي مورادو كاب قدست دنگل مولادو اينا نذكر لنا كاب قصيلو دومو لاو غرا تختلنا لاو سيول لاموت لا غانن تخيدنا نيرنا كموت لا هيوت كاصلمات لا برهان كاب سيول دومو لا جنت ويت حمل ملسنا اينا نذكر لنا مالتيو كاب قصيلو بزح مستير بزح تمرتي الى لو السرعات زي وكوينا اتي سبا اصايت بامثال مسقل بانت سديد اغانن توتو اصايعتنا مسقل غيرنا سم سلاسي لا صوعنا تبارك لنا سي اغاننتي كابانا لكرح قيو وحوارياتني كما هو عززو كما نئت فصماتينا بامثال مسقل كما يرهق شيطان امنينا يبل حواريات بوتاتنا لتهونه بسينودسوم سب يدو مسقل غيرو غص كباركمو اكيان غاننت كرحق حمدلو بحيل مسقلو تناغيرم يوم يبل مالتيو كاو قصيلو غويتا بمسقلو مدحانيت حمل حبنا كل غزي مسقل تغبرتلنا افت مسقل تخفللنا هيوت مويتنا نيرنا هيوت حمد رخبنا ترغيمنا نيرنا غويتا بركت حمل حبنا بمسقلو بسغا يكون بنفس مصينا نبر كل خمس عارلنا اينا نذكر لنا مالتيو حمشاي بفريها እግዚአብሔር ኮይንኻ ትናይ ጸሎት መጽሐፍ መንባብዩ ዳዊት ወዳሴ ማርያም ካልኦት ናይ ጸሎት መጽሐፍቲ بفريها እግዚአብሔር ኮይንኻ ምጽላይ እዚ ትበሃል ተሎ ልብኻ ካብ ቂም አጽኒዕኻ አንጽይኻ ካው ደሞ ልብ ካብ ቂም ነጽሁ ሐሳባት ይተበታቶኒ አፍ መጽሐፍ ላደገመ ልብ እንድሕር ኻሊ ለሐስብ እንድሕር ኻሊ ለውግዕ ኮይኑ ጸሎት እዚ ኮንት ይከውን ማለት እዩ መጀመሪያ ሰብ ለጸሎት ተዘጋጀተሎ ክጽለለኒ ልትሐስብ ተለስ ሐሳባቱ ክእክበለው በሓደ ጊዜ ልካአል የሆነ አእምሮ በጣም ከቢዲ ሰብ አሁን ሰማት ተሐጻር ጸሎት ኳሲ ወደጊመ ያድየ ደገም ኹዋይላ ለኽልተ ጊዜ ሰለስተ ጊዜ ልደግሞለሎ አሞንጎ ሐሳብ ስለላአቲ ይቋረጽ ማለት እዩ ስለዚ ሐሳባት ከእክበ ቢልኻ بفريها እግዚአብሔር ኮይንኻ ናጎይታ ሕማማት መስቀሉ ላዘከርኻ ለስራሕ ኻዮ አበሳ በደል ላስታወስኻ ካልኦት ወገናትም ሰብ ጽልተሎ ስለርእሱ ጥራሕ ላይ ሆነ ስለ ወገኑ ክጽል ስለለለዎ ለሐመ መድህን التجاجية ملس لما تصدق الله لها مثل لاي مالتيو مبلي شاد شاي نموداتا سجد واستورك ويبل مجمرة تسجد له سجدت بهالتلو جنبرخا خلت برك إرخانا برك إجرخا مريتن كإخا مالتيو أدنى بهالتلو ياو بركخا مريتن كأبيلخا جنبرخاتين كأخاي مالتيو خمس جيرخا مثل لا يجيب بايبل خزي سجدان تبهال تلو سرح معلتي مالتي خز زمن تنسائنا لنا بيت كريستيان تمصت لنا او دمرت تعت لنا لا بيت كشان تعت لنا كهنات لنا مقدس تعت لنا نسجدو ثلاثه غزي يلو ازيو اسرح يكون بعال او صوم يكون زمن تنسائل فصميو 40 حد 8 خلتي 100 خلت 100 لا الخسجدان جن ابا على 50 قدامي سنتي بأل እግዚአብሔሪ بأل ማርያሚ ካው ደሞ ቅዱስ ስጉእ ኮር ደሞ ተቀበልናይ ምስጋድ ይፍቀዲ ካውዚ ወጻ ግን ስራሕ መዓልተ ብል ሆነ ኣብ ሓደ ናጸሎት ግዝያት ሓደ አማኒ 36 ጊዜ ክሰግድ ሃምለሎ 36 ብሸውዓተ ተባዛሕተለ ደሞ 252 ኢል ኸውነሎ ስለዚ
حدا كريستيان أبصرح معلته التم إتي حمساي خلتي كسجد خمل اللو إتي كدوس مصحف لنجرنا لاج سجدان لي تلمامدنا عمد تصبينا حمامات عمد تصبينا عروس غلط راح نسجد ساعات لما جمارك خبري خليو جمرت له بحدا جزيه كل سجدان سجدكم جمهور جبهالي إسرا ثلاثة أربعة حدا هم لا الخايو للمد تدقاقم ولا حدا معلت تدخي منا حدا معلت نسجد حدا معلت نزلل حدا معلت نسجد لا لنا له كاو كل جزيه يخلي الخالي سجد خامنوار حدا معلت لا سجد حدا معلتي لا عرفها من لمادي كاو سبنتنا له لا مودك خديو منفس قدوس له حجزنا لا صنعنا كخدي مالتنا تساد شاي سرعات ناس سجدات نيو زي أب على تونتل دمو ياو أدنى يخون له مالتيو مريتن كيخا ملاليس خالي خانه تناس قلت مصحف تدقم تلخا سجدان تلعلتلو إدلا نساخا مسكال تلعلتلله بسم أبيلخا إلا معتبخا مثل يود لنا مال السلزي كاب بزحب وحدو كاب بنوي حب حتصيرو نايس قلوت سرعات قد مسألة مجمرخا كفصهم لقبهم شدش تنقرات زي آتومي مسلم مالتيو ما أزيز للبل ليت ما أز خندي ساعات قطرخه ساعات ما أزي خندي جزية خأيو للبل أفتي عنتو اللي تقصقوا في تمن فساوي عنك عصر تروعته ناس صلوات سرعات تايبل ناي مجمريا صلوات نجوها عصر تخلت ساعاتيو بسلام لحدر خان نيلنا إن مسجنا له بروح معالته وعلن نيلنا إن نصلي له إيو مبلغ خال آي ساعات 3 قطر إيو إذا ساعات زي مخنيات ملوه نجوها ساعات عصر تخلت ناس قالوا سرعات كنفصم كنصلي التأززنا له مخنيات أبونا آدم تفطر له سلال خنا إيو آدم بسلمات التفطر له خنا ببرهان تفطر إيو سلازي أبونا آدم برهانا فطر سلال خنا بتا برهانا ويت صحاي مسوصات التفطر سلال خنا بزي مخنيات ناي آدم أبونا تفطرو ناي أملاكنتنا فطارينت تذكرنا كاب እግዚአብሔር ከገበረልና እንደል የነገር ካብ እግዚአብሔር መቸም ላይ እንደል የነገር የለይ ብዙሕ ነገር ካብ እግዚአብሔር እንደልና ኣብ ሕድሕድና ብልብና ልመላለስ ለለ ነገር ሁሉ መጀመሪያ ጸሎት በምስጋና አይል ጅመር ካፍቱ ላይ ለሃብና ስለል ዓቢ ስለል በዝሕ ሁሉ ገበረልና ነገር ነመስግኖ ካብ ቀጽሉ እንደገና ሁሉ ተረፈና ነገር ሃብና ይልና ንጽሊ ማለት እዩ ካልአይ ሰዓት 3 ናቃትሪ እዩ ሰዓት 3 ናቃትሪ እንና ሃይዋን ተፈጥረትሉ እዩ آدم عارب نجوه ساعات 12 تفطرت له هيواننا دمو بأسمن أو شمن تمعلت آدم عارب معلتي ساعات 3 نقاطر تفطيره سلازي إننا هيوان تفطرت لجزية سلال خنايو مبل خالأي إننا قدست دنجل مريم كال قدوس جبريل أملاك تسأنسي إخي تولدي إخي إن أملاك كتبها لي إخي كتخوني إخيلو لو صار له ساعات سلال خنايو ثالثاي لحواريات منفس قدوس الورد الليو حواريات قويتا أبرمع معلتو لاب سماي مسأرقة منفس قدوس كابل وردلهم كاب جزا كي توطوا هيلهم سلال نورو صراحات يونا بالبحال عالدراج تسوسيوم نا منفس قدوس ممسأ الله تصبوي سلال صنحو أو عصراي معلتي إلا تسنبت ساعات 3 نقاطر منفس قدوس وريدو وزح مستير قليس اللهم نيرو إنات ساعات 3 نقاطري لحواريات منفس قدوس الورد الليو كاو بعوي بوانا دمو أملاكنا إيسوس كريستوس أثر ودهريته كما سراجي وتلوم بفقر كما بقي وهيل خم ليبا يدو لدحريت أسيرهم لاب إلى توسوسي دمو نيرهم السدمو كل نجار رؤسدين أفحاتهم بتجست سلال حلف النار خمي وهب بقي تختل وميل أو قدم إلى توس دويلو التحاتتلو بوزح جرفات التجرفلو دمو الفصصلو ساعات سلال خنايو أبتني دانيال خمن تمزجلنا دانيال أب بابلون أب مركله هاللوه ساعة 3 نقاطري بوركو تنبركيهو قصوا لا يروساليم غير خملص الله ينغرنا مالتي بزي مخنيات زي ساعة 3 نقاطري خالأي ناصولت غزينا يخون مالتي ثالثاي ساعة 6 نقاطري ساعة 6 نقاطري نصلي لمخنيات تعوي مستير أملاكنا إيسوس كريستوس أم مسقل التسقلليو بئص بلس لمص موت بئص مسقل لاب هيوت لملوات التسقلليو ساعات زي
ጎይታ ጥርሑ ትስቀል ተሎ ፀሓይ ዕርቃነ ይርአይ ብምባል ልጸለመትሉ ወርሒ ደም ልኾነትሉ ና ሰማይ ከዋክብቲ ከምቲ በረድ ልወቕዖ ቆጽሊ ልረገፍሉ ሙታን ካብ መቃብር ትልዒሎም ኣምላክነቱ ልመስከረሉ ናይ ቤተ መቅደስ መጋረጃ التقاددلو عالم تنقطقطلو لرعادلو ساعات እዩ ካልኣይ ምስጢር ደሞ አቦና አዳም ምክር ሰይጣን ሰሚዑ እጸበለስ በሊዑ ካብ ገነት ተባረረ ሰዓት 6 ከምል ነበረ ቅዱሳት መጻሕፍቲ ይረዱና ማለት እዩ እዚ ዘከርና ሰዓት 6 ፈጣሪና ንመስግን ጸሎት ንገብር በጸሎት ንልሙና ማለት እዩ መበል ራብዓይ ሰዓት 9 ናቃትሪ ሰዓት 9 ናቃትሪ ታይል ተገበረሉ ታይል ተፈጸመሉ ይተይልና አምላክና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ 6 እስካብ 9 ለ3 ሰዓት ኣብ መስቀል ጸኒሑ ሰዓት 9 መስኾነ እታ ቅድስት ነብሱ ካብ ቅዱስ ስጉ ብናዋዕሉ መለኮታዊ ስልጣን ፈልዩ ስለዚ ሰዓት 9 ናቃትሪ ስለለአና ክብል ነውሱ ካብ ስጉ ልፈልየሉ እዩ ብስጉ ለስጋና መድኃኒት ኮይንና ብነውስ ላይ ለነፍስና አይ መድኃኒት ኮይኑ ብስጋ ላብ መቃብር ተወርተሎ ትንሳኤ ሂብና እዩ ብነፍስ ላብ ሲኦል ተወርተሎ ደሞ ኣብ ሲኦል ነወር ነፍሳት ኣውጽኡ ላብ ገነት እትይዎም እዩ ካው ቀጽሉ በቅዱስ ያሬድ ይተሃል ጊዜ ተሰዓቱ ሰዓት ያአርጉ መላእክት ምግባሮ ለሰብ ሃበ ክርስቶስ ንጉሰ ሰብሃት ይብል ቅዱሳን መላእክት ሰዓት 9 ናቃትሪ ናሰብ ስራሕ ኃጢአት ለሰራሕ ኃጢአቱ ጽድቅ ለሰራሕ ለጽድቁ ላብ እግዚአብሔር ለቅሩሉ ሰዓት እዩ እርገተ ቁርባን ንኾነሉ ቅዳሴ 6 ፈረቃ 7 ተአትዩ እርገተ ቁርባን ንኾነሉ ሰዓት 9 እዩ እዚ በመዝካር ፈጣሪና ስለል ገበረልና ነገር ሁሉ ዘኪርና እንመስግነሉ በጸሎት ደሞ مسؤ እንነጋገረሉ እዩ ጸሎት ብሂል ተናገረተ ሰብ ሃ እግዚአብሔር ልዑል ይል ጸሎት ማለትስ ሰብ ምስ ፈጣሪኡ ልነጋገረሉ ልራኸበሉ እዩ እና በዛ ሰዓት እዚያ በጸሎት መስ አምላክና እንነጋገረላ እንራኸበላ ሰዓት ትኾነላ ማለት እዩ እሺ መበል ሓምሻይ ሰርኪ ጸሎተ ሰርኪ ሰርክ ልበሃል 11 ሰዓት ማለት እዩ ኣብዚ ሰዓት እዚ እንደገና ዮሴፊ ኒቆዲሞሲ ካብ መስቀል ወሪዶም ገኒዞም ኣብ ሓድሽ መቃብር ሰብ ተቀቢር ጎብለ ይፈልጥ መቃብር ለቃወርሉ ሰዓት እዩ ጎይታ ሞታን ለልዕል አምላክ ለሃለወ ስለ ፍቅር ሰብ ሞይቱ ስለዚህ ለቲ አዳም መሬት ካሞላ መሬት እተይሉ በኃጢአቱ ምክንያት በስጋ በነፍስ ኩሞት ለፈረደሉ ተቀቢሩ ካብ መቃብር ለከልዕለም እንት መቃብር ለወረደሉ እዩ ቅዳሴ ዲዮስቆሮስ ከምዚ ይብል ሞተ በፈቃዱ ወተቀብረ በስምረቱ ተቀብረ ከመያንሰሙ ለቀብራ ለቀብራን በፈቃዱ ሞይቱ በፈቃዱ ለተቃቢሩ ለተሙል ተቀበሩ ከልዕለም ተቀቢሩ ለተም ለሞቱ ከተንሰኦም ደሞ መቃብር ወሪዱ ይብል ስለዚህ ዮሴፊ ኒቆዲሞሲ ላም መቃብር ለወረዱ ሰዓት እዩ ካኡ ሰዓት 11 ናቃትሪ ጸሎተ ሰርክ ትጽልተለና ሓደ ንዝክሮ ምስጢር ታዩ ዳግም ምጽአት እዩ ጸሎተ ሰርክ በዳግም ምጽአት ይልምሰል መዓልታው ሰራሕተኛ ላ ሰረሐ ላ ረሃጸ ላ ደኸመ ወዒሉ እታ ፍረጻሙ እታ አሱ ሰዓት 11 ናቃትሪ እዩ ልኽፈሎ ሰብ ደሞ ዛ ዓለም ዚ ላ ጾመ ላ ጸለየ ላ ቆረወ ላ ሰገደ እንግዳላ ተቀበለ ላ መጽወተ አስራት በኩራት ላውጸ ጸኒሑ ናዙ ሁሉ ሰናይ ተግባራቱ ዋጋ ልቀበለሉ ኣብ ዕለተ ምጽአት ማለት እዩ ታድሻይ ሰዓት 3 ምሸት እዩ እዚ ሰዓት ዚ አምላክና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ቤተ አልዓዛር አትዩ እዚ ህብስት ዚ ናጋል ቆረስ ስጋይ እዚ ወይን እዚ ደሞ ናጋል ፈስስ ደም እዩ ለሐዋርያት ምስጢረ ቁርባን ለስተምሃረሉ ና ኦሪት መስዋዕት ሕሊፉ ናሐድስ ኪዳን መስዋዕቲ ለሰረዐሉ ለሐዋርያት ምስጢረ ቁርባን ለስተምሃረሉ ቅዱስ ቁርባን ለቀበለሉ ሰዓት እዩ ካው ቀጽል ቀጥታ ካፍት ገዛ ወጽዩስ ላብ ጌቴሴማኒ ከምል ከደ ይነግረና ጌቴሴማኒ ማለት ና ጸሎት ቦታ እዩ ጎይታ አርባዕተ ምስጢራት ልገለጸሎም ቦታታት አለው ምስጢረ ምጽአት ኣብ ደብረ ዘይት ገሊጹ ምስጢረ መለኮት ኣብ ደብረ ታወር ምስጢረ ተአምራት ለአብ ቤተ ኢያኢሮስ ልበሃል ና መኩራብ ሓለቃ ጓል 12 ዓመት ጓሉ ነይራቶ ሞይታስ ጎይታ ኸይዱ ከምለተሳ ይገልጽ ኣብዚ ገዛ ነረሰው ኩሉ ይወጻ ተዋሂሉ ካብ ሐዋርያት ጴጥሮስ ያዕቆብ ዮሐንስ ሰለስቲኦም ጥራሕ ናታ ህፃን ቦይነ ሒዙ ላብ ገዛ አትዩ እዛ ሞይታ ተገኒዛ ክትቀበር ቃሪባል ነረት ህፃን ጣቢታ ተንሲኢሉ ለልዕለሉ
مستير مالتيو أزي مستير تأمرات أبيت يأيروس تباهيلو تصحيف نرخوه مالتيو رابعين موداتا مستير صلاتيو وسدوما من تايبوتا أي تفصيمو أجيتي سيمانيو قويتا ثلاثة عامت ملؤ وانجل تستمرتلو وكان مالتا يميهر بومكرال واليليتا يوص ويبيت واستدور الزيت زسمو إلي ونيل لوكاس وانجلاوي قاتري أم مكرال وانجل الله استمهره حمومان لا فوسا علمو ليت جن دور زيت البهال إنبا خيرو إلي ونبل تبهال بوتا لا تصلي حدر نيرو ناقويتها مصلى وخلتها مستير الله وحدا سومو خان المقلاسيو لعليو خالي أملاك هاليو لا أصل الله ليهونسي سمو خان الكرجل صلناي سو خينو الحر خمسة ولا يسألي خمسة من الحر لي بلع لي ستة الحر لي دخمن الحر لي حزنة سو خينو يبهالي سلازي مجمريا سمو خان المقلاسيو كأو قصيل نجنا خمتو صايمو صمول ولنا تطمق ولنا صليوا له صلوت غور الكبل سلازي لصلوت مرئيا لك خون انتيو او لوقاس معراف 3 قطر 21 كاب يوردانوس تطميق مسوصسي وان زي صلي تره وسماي تصلتلس سماي تخافيتو منفس قدوس له بصعدا رغبي امثال موصيوس او رؤسو تقميطو يبل نا دبره تاور تاريخ تلعلتلنام او لوقاس معراف 9 تمزغبلنا للو تصلتلس غصو برهان خوينو خدان له هم صعدا برد خوينو دحري من موصيون كافتم لموت او قدوسان موسى كافتم تصوروا نبيات لي إلياس موصيون ينغاغر ونيرم افتي تصلتله سماي تخفيت ديلنا ندحل صليناس سماي الخفتلنا مخانيو او زيلاو صلوت غزي موسى إلياس موصيون توهيلم الله او صلتنا غزيس قدوسان خم نردونا قدوسان خم لغلصلنا لستمهر عوي مستيريو مالتيو سلازي ازيومنا زي المساله بزح صلاتات صليو مستعته انصار كله ينغلصي بخالي رسي خالي معلت نمصينا بفولي جين حاموس مشات لا عروس قلت لصبح ابجت يسيماني صلاتي يغبر نيرو دغاغيمو يصل نيرو مالتي سلازي ساعات 3 نامشت غويتا ابجت يسيماني خيدو لصليلو حواريات لዛ ሰዓት ሳከ ይድቅሱ ላፈተና ከይታአቱ ተጊኹም ጸልይሉ ደጋጊሙ ለጸሎት ላቀስቆሰም ሐመነረ እስመ መንፈስ ይፈቅድ ወስጋ ይደክም ነስጋ ክርስ ይልደል ነፍስ ግን ክትጽልይ ያልተደሊ ሰዓት ዚና ድቃስ ላይ ሆነሲ ና ጸሎትይሞ ጸልዩ ለዓለም ለሐዋርያት ለቀስቆሰል ነረ ሰዓቲና እዚ ዘከርና ፈጣሪና ነመስግን ንጽል ማለቲ መበልሻት ሻይ ሻብዓይ ና መወዳእታ ሰዓት 6 ና ለይቲዩ ساعات شمطكم التعاطقه مبرهاتكم له لبره يكون ስለዚህ አው ጸሎት ጊዜ ሰብ ከይደክም እንት ከዕጠቀለው ህቱም ድንግልና ተጸንይሶ በህቱም ድንግልና ልተወለደልዩ ሰዓት 6 ናለይቲ ካልአይ መግነዝ ፍትሕለይ መቃብር ክፈትለይ ተበለይ ካም መቃብር ልተልዓለልዩ ብርሃን ለዊሱ ብርሃን ተጎናጽፉ ለቶም አቀብተ መቃብር በግርሙ አደንግጹ ልተልዓለሉ ሰዓት እዩ ببحر حساب مستير دمو داقم لمصليو ويتال لمصلو عامة مهرات ورحي علت ساعتي فلتي كاو سبات يهون كاو سماوين ملايت إلا تمسات لفلت سبي اللي جن فرق ليت عامل خانة أينا ليت يا جن بزح ليت سلالله أيون ساعتي جن بزح ساعات شدش سلالله أي فلتي جن فرق ليت ساعات شدش عامل خانة مسات جن أبو زحات قدوسات مسحيف تناجير إينا داقم لمصلي لنا أنا نصلي مالت سلازي كامنو جوا ساعات 10 تخلت جميرنا ساعات 10 تخلت لنا ساعات 3 لنا ساعات 6 ساعات 9 ساعات 10 حدا ساعات 3 نامشت ساعات 6 ناليتي شوعته ناصلوت غزي زيوم يوم مجمريا صلاي سب تاي خغبرهم للو 6 كفل رينا اينا كاو ناصلوت غزي دمو شوعته كفلي رينا لنا من አሏቸው ዚ ጸሎት ላይ ተለማመደ ሰብ አውዞም ሸውዓተ ግዚያት ዚኦም ለምጽላይ ከብድ ይኽእል ጎይታ ለከብድ ሕገ ይሰርዕልናይ እዚ ልፈጸሙ ካዚ ሓሊፎም ዲያም ኣብ ልዕል እዚ ልጸለዩ ብዙሓት አበው ቅዱሳን ሓሊፎም እዮም አቦታትና አለ እንታትና አለ ገዳም አትዮም ላይ ሆነ ሰብ ዓለም ኮይኖም ሰብ ሓዳር ኮይኖም ቆልዑላ ወለዳ ላጦያ ለሐዘላ ኑረላ መረሓ አቦታትና ለሐረሱ ለዓጸዱ ላነደቁ እዘን ሸውዓተና ጸሎት ጊዜ ዚአን ለላ ጸለዩ እግዚአብሔር ብትጸሎት ሰርሖም ላባረከሎም እድሞኦም ላንወሐሎም ላፈጸሙ ወሐሊፎም እዮም እግዚአብሔርስ ናይና ዓቅም ሪኡ ንሕና ንኹለ ይሰርዕልና ማለት ግን ለኻሊ ነገርና ንተግህም በይ ኣብ ጸሎት ለለና ረአያ ንደኸመ ስለልኾነ ከቢድ መሲሉ ክረአየና ይኽእል እዩ ሃም ቤተ ክርስቲያን ዝተምሁረለ ጀማር ሰብ በሓደ ጊዜ
زيهم فتصمو ما يبهالي خزم جمرة كن جمرة لنا نانجوه نامشتي إيو نجوه كام هالراسنا تلعلنا إدنا جزنا تحصيبنا قيد مقرس مبلعنا صولت كنس إلا لنا تخيلنا بيت كريستيان خيرنا تيخالنا أبجزانا خوينا أبي خوين خالص إلا لبل مجمرة العلنا نيرنا إنا ناس صولت بوتا بيت كريستيانيو بتالي نجوه مشتي صولت بيت كريستيان كون اللو أيول جن لا زيل خلص اللي يكال خال أي تايبل كاب سنيس كاب عارول اللو جزية بيت كريستيان خيد مسألة إليه خالة سب قدامي سنبتي بقالك زاهر بقال مريم تخون تلقن قدي بيت كريستيان خيدو كسأل اللو أيول سلازي نجوه مشتي بيت كريستيان خيد خبل صلي اللي معلتي بيت كريستيان خيدنا كنسألي بتالي سرحنا لبيت كريستيان قارب على خانة منوريا جزانا لبيت كريستيان قارب على خانة كنه كيبلناي سايكل مخاديكال ماكينة مخاديكال ولا بإجرنا له ولد الناس كاوزي لوكسون كاوزي لدورة دامو كاوزي لدا أبرها وأصها للالي ولا لقشن بإجرم لا ساعة من يرميه قادم النور ولد الناس كاب إسرائيل خيدهم بإجرم يروساليم تلتصقوا له تلتقابروا له تلتطمقوا له قدامات سعيمون بركة حفيسهم يملسون يرميهم خازقن كل نجار لك ألا تف نجار تفطير الناس لا بالتفل عليه من قد خيدنا بيت كريستيان كنس اللي خمل لنا أيو نا مجمريا نا نجوهي نامشتي نجوم الرأي تايل خايس اللي بالنجارينا كنر إخازي صلوات كله صلاتيو مجمريا اللي بالله مجمريا كنس الليو التعززنا مزمور داويتيو ويكون صلوات فدفاده بكل إلات ليليت ومقالت مزمور داويت بقاتري بليتي نجوه مشات كل جزية صلوات كم مزمور داويت يكون نام جمري أيزي كأوداس مريم نوسخينا قداس مريم وانجيل يوحنس أرغانون خالوتنا صلوا مسمى حفتي نوسخينا عند حر جزينا لكل اللي أخللنا خوي نجين لا يقرص صلوات من يتتوهيلو مزمور داويتيو لمن تأي مزمور داويت كاو كل صلوات تمارس تتوهيلو أم مزمور داويت لي تصحف نجار اللي تأمنا هات أقول له اسم أنصر ترأسية نهاجة جاية حتى سي كابج أقول رأسي بوزيحوي بالقدوس داويت زي تاجب بحال تأمنا هات أوي بحال كا سرس حتى أمينو بمزمور داويت سريت حتى لمن مالتي كاو قصيلو نسها له هسألن وأنصحني مزمور حمسة لله هسألن وأنصحني ما حتى كاب حتى سي هسألني أنصحني قدسني أصدقني أخبرني بالمستير اللو كاو تسفى من قصة سمعت اتأمن كما أرأي سنايتو لإجزاهير ببيهر حيوان أنس أونا حيوان هاجر أمن قصة سمعت آتيس ناجزاهير سناي نجر كرئية إجزاهير زايني إرئية وإذن إسم أوستلبس إزايت هاللي زا أستدالو إجزاهير اللي أفكروه بعين سب لي ترئية بلبس لي تفلت أسي لقدسانو لصادقانو لتم لمرص سبات فولي لخنا كوري زلا علماء لخنا كوري أدالي إلل سلازي قدوس داويد أفتح جره هوات لخنة من قصة سماعات آتيسي أزي كريك سمعي دل إيايلو تسفى من قصة سماعات سلال اللهم مزمور داويد كاو خلص قلت مزمور داويد تمارسو سلام وصواتمي نجرنا بوصو زيلي بلا أيل نداي ومسجن لتي نداي مسجني لحسسه سي بوصويو نداي لبهالله نعلت مجوي نعمت لوسي للوأيو مسجن عندنا نعلت مجبي نعمت لوسي لولي لزيهم حاسيو خمتي لليوم صقمم طيقو صقمم مفتح لخنا الهيسه بوصيلو للنا خالي غزي له رئيس غيرنا كنرينا بتاب حصيرو مزمور داويت قدم كل صلاه كصلى له توهيلو التمرصلو يحصيره هغلص دلينا مزمور داويت كنصللنا ايو حدا اول دبال نورو قدما وبو تناغرني سلسته بوتات حدبو مزمور داويت يصليو حدبو له أرغانون لبهال أبا جورجيس لدرسوه سلك قدس دنجل مريم كبر للناغريو همي لهم بطعمي لتمرت له لصلات له لسبكات له فلي لخونه مصحفي اسو يصليو حدبو له وانجيل يوحنس يصليو خالي رابعه يبوغن كاب سبل تفليو بينهم النور بهتاويهم بصلات له بطعمل بقعيهم زم سلسته بوتا زيوم تصلت الليوس يريئوم اتوم أرغانون لبهالنا صلت مصحف لصليو النورو دنجل مريم مصياس كا افوم نامسغانا فريت وسد نيرا
እቶም ወንጌል ዮሐንስ ልጽልይ ልነበረለ ወንጌል ዮሐንስ ማለት ካፍቶም ሰለስተ ወንጌል ብልተፈለየ ምስጢረ መለኮት እዩ ነገረ መለኮት እዩ ስለ ስላሴ ሓድነት ሰለስተነት ስለ ናይ እግዚአብሔር ወልድ ምስጢረ ስጋዌ ስለ ምስጢረ ትንሣኤ ሙታኑ ስለ ምስጢረ ቁርባኑ ብፉሉይ ልገልጽ መጽሓፍ እዩ ስለዚ ነውሶም ታይ ኮይኑ ነይሩ ይብልስ ሓው ኮይኑ ነይሩ በቃ ሓው ኮይኑ እቶም መዝሙረ ዳዊት ልጽልዩ ልነበሩ ግን ኣብ ልቦም ስላሴ ተሳኢሎም እዚ ልረአዮቦ ላፍቶም ሰለስተ ቦታት ጸሎቶም ምስ ወድኡ ንጽእ ኢሎም ለቶም ኣርጋነን ልጽልዩ ልነበሩ መዝሙረ ዳዊት ወስኽሉ መዝሙረ ዳዊት ወስኽሉ ሕደው ይኾን ይወስኽሉ ለቶም ወንጌል ዮሐንስ ልጽልዩ በተመሳሳሊ መዝሙረ ዳዊት ወስኽሉ ለቶም መዝሙረ ዳዊት ልጽልዩ ሞ ስላሴ ልቦም ተሳኢሎም ልረአይዎም ግን ብጸሎቶም ከይትርስዑን ኢሎም ከይዶም ይብል ለዚ መዝሙረ ዳዊት ልዕሉ ኩሉ ጸሎት ስለልኾነ التمهارة ياو تمهير الله بقالهم شمل دولو بزيمال فلت ولو سلازي بزيمال صلي الله